سمتيه ام 10 كيلوات يصيد. بس كبه عدل لا يطير. طيره؟ لا. اكو مثل صغير بس مفعوله قوي ينطبق على هذا البيدي. شوفوه عندكم شنو هذا؟ هذا feeder. تعال اول شيء فر علي، اتمنى من عندكم like ومتابعة. هذا الشيء بسيط يعني، تمام؟ حتى الفيديو هذا يوصل باع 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 باع. شوف اشطوره هذا سمتيه ام 10 كيلوات يصيدها. اسحق على هذا لا قبل لا يطير. إيه. شلون هذا؟ شلون راح يصيدهم؟ باوع من هنا ينشد بلد. ايه. خوش، وتنحط عجينه هنا. ايه. خوش، وينذب هذا بالماء راح ينفتح. انفتح انفتح انفتح، يعني يصير انت جاي تذب هياله وتذب بلد نفس الوضع بنفس الوقت. السناره تطلع روحك يلا صيد، هاي لا الصيد 100% الصيد. تمام؟ النصبة هاي تعال دنه دنه قرب، شوف هاي التعليمات مالتها، هاي التعليمات. باعوا حبيت اراويكم اياها. سادتك انت اول واحد. ان شاء الله كم يوم بس خلي يصير صيد ونجربها بالشط مالتنا. ايش؟ طبعا لا تنسون ال like والمتابعة والاشتراك بالقناة. 5 مشتركين، ها، ونوصل 70,000. 5 مشتركين. هسه هاي نرجعها لان هسه ماكو صيد حاليا. خوش، انضمها بعد كم يوم ان شاء الله يصير صيد بالشط ونراويكم النتيجة. الثاني راح اسوي لكم ردة فعل وتجربة. هسه اقدر انا اخذها واروح عن الشط واصيد بها بلطي، بس انا ما اريد اصيد بلطي، اريد اصيد لنا سمتيه، اصيد لنا شيء سمكة كبيرة بهاي. تحياتنا للجميع.